بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفصح العرب سيدنا محمد رسول رب العالمين، وعلى آله وأصحابه وخلفائه وعلماء أمته أجمعين. وبعد، فهذا كتاب دروس البلاغة، هو كتاب قيم ولا يزال منذ تدوينه جزءا لا ينفك للمقررات الدراسية في الهند وشتى أنحاء العالم. ألفته لجنة الأدباء المصريين الفاضل الأديب حفني ناصف، والعلامة محمد دياب، والعلامة سلطان بك محمد، والشيخ مصطفى طموم رحمهم الله سبحانه وتعالى رحمة واسعة. وصلت إلي طبعتان من هذا الكتاب من جمهورية مصر العربية. الأولى طبعة المطبعة الكبرى الأميرية بولاق، وذلك باسم دروس البلاغة لتلامذة المدارس التجهيزية. هذه النسخة هي المتداولة في شبه القارة الهندية، ومن المقررات الدراسية في كثير من المدارس والجامعات، وشرحها غير واحد من العلماء كالرامفوري رحمه الله والتعولبي حفظه الله تعالى. واعتنى بها المحقق أحمد السنوسي أحمد من كلية اللغة العربية الجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة. الثانية طبعة دار الظاهرية، وهي الطبعة 13 سنة 30 و900 وألف ميلادية، مع الكتاب الآخر للجنة الدروس النحوية، وذلك باسم قواعد اللغة العربية في النحو والصرف والبلاغة لتلاميذ المدارس الثانوية. هذه النسخة تداولها العرب أكثر من النسخة الأولى، وشرحه غير واحد من العلماء والباحثين كالعثيمين وعلم الدين الفاداني المكي. زيدت في هذه الطبعة ونقصت، والصفحة الثانية من هذه الطبعة المعنونة بتنبيه تلقي الضوء اللامع على خلفية الكتاب وزيادته ونقصه. على كل حال، الكتاب لا يزال جزءا من المقررات الدراسية حتى الآن. قال عنه الشيخ الأديب الدمشقي علي الطنطاوي وهو يتحدث عن أفضل عهده بدراسة النحو أيام المدرسة: وعدت أبدأ قراءة النحو والصرف من جديد، وكان الكتاب الذي نقرأه قواعد اللغة العربية، وهو كتاب يغني المتأدب بل الأديب عن النظر في كتاب غيره، وأعجوبة في جمعه وترتيبه وإيجاز عبارته واختيار الصحيح من القواعد، وهو أصح وأوسع من شذور الذهب ومن ابن عقيل. والطبعة التي بين أيدينا نشرتها المكتبة القيمة، وهي تمتاز بشتى الميزات: الأولى تصحيح النصوص، الثانية تخريج آيات القرآن الكريم، الثالثة تعليق المواضع الصعبة بأسهل العبارات، الرابعة تمييز تعليقات اللجنة باللون الأحمر، الخامسة تزيين الفهارس بالشجرة، السادسة تحلية مقدمة التعليق بتراجم أعضاء لجنة التأليف، السابعة إلحاق تراجم الأعلام بآخر الكتاب. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله أولا وآخرا.